شو بدك مني؟ بدي احميك. مين ما دق الباب ما بتفتحي، واذا دق التليفون ما بتردي. في عندك جوا، شو قصتك؟ انا لازم استغل الفرصة دي، هي مرة واحدة في العمر. ما كفاية بقى، كفاية. علاقات خاصة. رح تندمي لمار، رح تندمي على الفرصة اللي ضيعتيها. من الأحد للأربعاء بعد الأخبار على LBCI وال LBC.